أبو أيوب خالد بن زيد بن كليب الأنصاري، صحابي من الأنصار من بني غنم بن مالك بن النجار من الخزرج. شهد بيعة العقبة والمشاهد كلها مع الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو الذي خصه الرسول صلى الله عليه وسلم بالنزول في بيته عندما قدم إلى المدينة مهاجرا، فأقام عنده حتى بنى حجره ومسجده وانتقل إليها. آخى الرسول صلى الله عليه وسلم بينه وبين الصحابي مصعب بن عمير. كان أبو أيوب الأنصاري مع علي بن أبي طالب ومن خاصته، فولاه على المدينة المنورة حتى دخلها جند معاوية ولحق به في العراق، وكان على خيله يوم النهروان. توفي أبو أيوب الأنصاري مريضا وهو في جيش يزيد بن معاوية المتوجه إلى القسطنطينية. أبو أيوب وخالد بن زيد بن كليب بن ثعلبة بن عبد بن عوف بن غنم بن مالك بن النجار بن ثعلبة بن عمرو بن الخزرج، وأمه هند بنت سعيد بن عمرو بن امرؤ القيس، وقيل أمه زهراء بنت سعد بن قيس بن عمرو بن امرؤ القيس. شهد أبو أيوب بيعة العقبة الثانية مع 70 من الأنصار في مكة. ولما هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم إلى يثرب نزل في قباء، وأقام في بني عمرو بن عوف 5 أيام أسس فيها مسجد قباء، ثم هم بدخول يثرب فاعترضه بنو سالم بن عوف، ثم بني بياضة، فبني ساعدة، فبني الحارث بن الخزرج، فأخواله بني عدي بن النجار يسألونه أن يقيم بين ظهرانيهم ويقولون: هلم يا رسول الله إلى العدد والعدة والمنعة، وهو يعتذر ويقول متحدثا عن ناقته القصواء: خلوا سبيلها فإنها مأمورة، حتى مر ببني مالك بن النجار وبركة القصواء في موضع باب مسجده، فنزل الرسول صلى الله عليه وسلم عنها، فاحتمل أبو أيوب رحله فأدخله دار أبو أيوب الأنصاري، وأمر الرسول صلى الله عليه وسلم ببناء المسجد، وأقام النبي صلى الله عليه وسلم في بيت أبي أيوب مدة شهر، وقيل 7 أشهر، حتى بنيت حجرة أم المؤمنين سودة، وبني المسجد النبوي. وقد نزل الرسول صلى الله عليه وسلم أولا في الطابق الأسفل من دار أبي أيوب، حتى أريق يوما ماء في غرفة أبي أيوب في الطابق الأعلى، فخشي أبو أيوب أن يصيب الماء النبي صلى الله عليه وسلم، فتتبع هو وامرأته أم أيوب الماء بقطيفة، ثم نزل وقال للرسول صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لا ينبغي أن نكون فوقك، انتقل إلى الغرفة. ثم نقل متاعه إلى الأعلى. آخى الرسول صلى الله عليه وسلم بين أبي أيوب ومصعب بن عمير. وشهد أبو أيوب مع الرسول صلى الله عليه وسلم المشاهد كلها. وقال ابن هشام أن أبا أيوب هو من أسر أبا العاص بن الربيع ختن النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر. كان أبو أيوب متعلقا بالرسول صلى الله عليه وسلم مقتفيا لأثره، وقد روي عن أبي أيوب أنه أثناء إقامة الرسول صلى الله عليه وسلم في داره أنه كان هو وامرأته يلتمسون بركة الرسول صلى الله عليه وسلم، فيأكلون من موضع يده، حتى كانت ليلة بعث فيها بعشاء كان فيه بصل أو ثوم، فرده الرسول صلى الله عليه وسلم دون أن يأكل منه، فجاءه أبو أيوب فزعا وقال: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، رددت عشاءك ولم أر فيه موضع يدك، وكنت إذا رددته علينا تيممت أنا وأم أيوب موضع يدك نبتغي بذلك البركة.
فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إني وجدت فيه ريح هذه الشجرة وأنا رجل أناجي، فأما أنتم فكلوه. فأكلا منه، ولم يقدما له طعاما كهذا بعد. وروى سعيد بن المسيب أن أبا أيوب أخذ من لحية الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يصيبك السوء يا أبا أيوب. كما كان أبو أيوب شديدا في إنفاذ ما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم، فقد استهزأ بعض المنافقين في المسجد بالمسلمين، فأمر بهم الرسول صلى الله عليه وسلم، فأخرجوا من المسجد إخراجا عنيفا. قام أبو أيوب إلى عمر بن قيس أحد بني غنم بن مالك بن النجار، وكان صاحب آلهتهم في الجاهلية، فأخذ برجله فسحبه حتى أخرجه من المسجد وهو يقول: أتخرجني يا أبا أيوب من مربد بني ثعلبة؟ ثم أقبل أبو أيوب أيضا إلى رافع بن وديعة أحد بني النجار، فلببه بردائه، ثم نطره نطرا شديدا لطم وجهه، ثم أخرجه من المسجد. وأبو أيوب يقول له: أف لك منافقا خبيثا، أدراجك يا منافق من مسجد رسول الله. كما روي أنه بعد فتح خيبر أحرص الرسول صلى الله عليه وسلم بصفية بنت حيي بن أخطب، فبات أبو أيوب الأنصاري توشحا سيفه يحرس الرسول صلى الله عليه وسلم ويطيف بقبته حتى أصبح الرسول صلى الله عليه وسلم، فلما رأى مكانه قال: ما لك يا أبا أيوب؟ قال: يا رسول الله، خفت عليك من هذه المرأة، وكانت امرأة قد قتلت أباها وزوجها وقومها، وكانت حديثة عهد بكفر، فخفتها عليك. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم احفظ أبا أيوب كما بات يحفظني. وفي حادثة الإفك قد روي أن أم أيوب قالت لأبي أيوب: أما تسمع ما يقول الناس في عائشة؟ قال: بلى، وذلك الكذب. أفكنت يا أم أيوب فاعلة ذلك؟ قالت: لا والله. قال: فعائشة والله خير منك. فنزلت فيهما آية: لولا إذا سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم داوم أبو أيوب الغزو، ولم يتخلف عن غزوة للمسلمين إلا عاما واحدا، حين استعمل على الجيش رجل شاب، فقعد ذلك العام، فجعل بعد ذلك العام يتلهف ويقول: ما علي من استعمل علي. ولما قتل عثمان بن عفان واستخلف علي بن أبي طالب وبدأت الفتنة، استعمل علي أبا أيوب على المدينة المنورة لما أراد الخروج إلى العراق. قد ذكر ابن جرير الطبري في تاريخه رواية عن عوانة بن الحكم الكلبي عن زياد بن عبد الله البكائي أن أبا أيوب ظل واليا على المدينة المنورة إلى أن وجه معاوية بن أبي سفيان بسر بن أرطأة في 3000 رجل إلى الحجاز، فقدموا المدينة، ففر منهم أبو أيوب ولحق بعلي بالكوفة دون أن يقاتلهم. ويتفق ذلك مع قول الحاكم النسابوري في المستدرك أنه لم يشهد مع علي صفين، إلا أن هناك توافق على أن أبا أيوب شهد مع علي بن أبي طالب حرب الخوارج، وأنه كان قائدا لخيل علي بن أبي طالب يوم النهروان. بعد أن استقر الأمر لمعاوية لم يتخلف أبو أيوب عن الغزو حتى لحق بجيش يزيد بن معاوية المتوجه إلى القسطنطينية، إلا أنه اشتد به المرض أثناء حصارها، فلما ثقل
أوصى أصحابه فقال: ادفنوني تحت أقدامكم، قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. فأتاه يزيد يسأله: حاجتك؟ قال أبو أيوب: نعم، إذا أنا مت فاركب بي، ثم تبيغ بي في أرض العدو ما وجدت مساغا، فإذا لم تجد مساغا فادفني ثم ارجع. فلما مات ركب به ثم صار به، ثم دفنه في أصل حصن قسطنطينية، وصلى عليه يزيد. وقد ترك أبو أيوب من الولد عبد الرحمن، وأمه أم حسن بنت زيد بن ثابت.